السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من حلقات صفارة العميد. طبعا في الفترة اللي فاتت دي الواحد بيجيله حالة من الإحباط أو ما بيبقاش في المود أو بيبقى مستاء من الأوضاع اللي بتمر بيها الكرة المصرية. زي ما بتقول كده الواحد بيبقى باللغة كده البلدي كده بيكسل هو يطلع يعمل فيديوهات. طبعا الفترة اللي فاتت دي من خروج منتخب الناشئين على أرضنا وسط جمهورنا من بطولة أفريقيا بشكل مهين. طبعا خروج نادي الزمالك بالأمس رسمي من بطولة دوري أبطال أفريقيا. النهارده الأهلي في انتظار رغم النتيجة الكبيرة اللي عملها مع القطن الكاميروني بالأمس، نتيجة كبيرة، ولكن برضو في انتظار نتيجة مباراة الهلال السوداني وصن داونز جنوب أفريقي. يعني بمعنى أصح إن هو مستقبله او طموحه مش بايده، بايد الاخرين او بايد الفرق التانية. وانا من جوايا وكل جماهير الاهلي مش مستريحين لمباراه الهلال السوداني وصن داونز النهارده. بنتمنى يكون في نوع من انواع الفير بلاي او والعداله، ونشوف يعني كره حقيقيه من نادي صن داونز على الاقل. يبقى يعني تحصل نتيجه تبقى في صالح النادي الاهلي يقدر بيها يكمل مشواره في بطوله دوري ابطال افريقيا. ولكن طبعا في جميع الاحوال مش عاجبني حال الكره المصريه. ربنا يستر على منتخب مصر، وده اللي احنا بنقوله يا جماعه. ده نتاج 35 سنه او 30 سنه اللي احنا بنعتمد على 30 40 فرد هم اللي ماسكين الكره المصريه من ايام انا موعيت ما كنت يعني في التسعينات، وانا من ساعه صفقه المدربين الرومانيين رادوليسكي ومش عارف ومين ومين، وبعد كده نقول لك دي روشته علاج الكره المصريه، ونجيب صفقه رومانيه في كل الانديه، وبعد كده برضو نوصل كاس عالم. بعد كده نرجع نقول لك لا المدرب الوطني، وبعد كده نفشل في الوصول لكاس العالم. بعد كده يقول لك انقاذ الكره. كلها مسميات وكلها مسكنات للجمهور، الجماهير الكره المصريه اللي هي عايز اقول اللي هي يعني متعطشه. الدول التانية اللي كانت لسه يعني داخله فيها الكوره من قريب بتوصل كاس عالم بالمره واثنين وثلاثه وبتاع. ليه؟ الناس بتيجي تخطط لصالح المنتخب، تخطيطها كل المنتخب، الانديه وكل حاجه، بس تركيزها كله مع المنتخبات عشان تقدر، لان طبعا مرايه اي دوله او مرايه اي نتاج دوري في اي دوله هو الوصول لكاس العالم. انما طبعا احنا بنهتم زي ما بيقولوا ايه، ان احنا بالمجاملات والمحسوبيات ومصالح الانديه ومصالح مش عارف ايه، وده رئيس نادي كذا وده رئيس نادي كذا، انما مصلحه المنتخب دي. فعشان كده الواحد مستاء من الفتره اللي فاتت من اللي بيحصل. النهارده هنتكلم سريعا كده على مباراه السويس، منتخب السويس والنصر اللي اقيمت في دوري في القسم الثاني بالامس. وهنتكلم عموما على المعسكرات الحكام ومستر بريرا اللي ماسك لجنه الحكام الرئيسيه وخبير التطوير. هنتكلم على المعسكرات واللي تم في المعسكرات والاختبارات الكوبر، هنلقي نظره كده على التعيينات في الفتره اللي فاتت ديت والمطلوب في الفتره اللي جايه. خليكم معانا، ولكن بعد الفاصل. بسم الله الرحمن الرحيم، ورجعنا لكم تاني. وهنتكلم الاول مبدئيا كده على مباراة المنتخب السويس والنصر والتي اقيمت بالامس. احنا طبعا لما هنتكلم على حاجات كتير، انا عارف ان ممكن قطاع كبير او من جماهير السويس بلدي العريقه انها ممكن تكون تتضايق من الفيديو ده، ولكن احنا متعودين على الصراحه، متعودين على المصداقيه، حتى لو كان فريقي المتضرر هو نادي منتخب السويس. وخاصه ان انا الحمد لله رب العالمين والدي من الناس اللي هم رمز من رموز السويس، ويمكن كان شريك اساسي في كتابه التاريخ الرياضي للسويس، محافظه السويس. ولكن طبعا احنا متعودين على الامانه والشفافيه. هنتكلم على قرار الحكم، وهنتكلم على اللعبه، وهنتكلم على اللي هيتم الفتره الجايه دي بناء على الفيديو اللي احنا شفناه. الفيديو مش موضح اي حاجه خالص تقول ان اللاعب لعب كره بايديه واحرز منها هدف كان التعادل لنادي النصر. ده بالنسبه للفيديو، وبالتالي احنا
يعني لو انا حكم مكانه واللقطه دي قدامي وما شفتش، طبعا اكيد مش هحسب. وده اللي عمله الحكم محمد فاروق من منطقه اسكندريه، ان هو ما شافش ايد اللعيب او ما شافش اللعيبه وبيحطها بايديه على ال الكلام اللي الناس بتقوله، وبالتالي فهو اتخذ قرار باحتساب ايه؟ الهدف. خلاص. طيب طبعا حصلت اعتراضات والمباراه وقفت ربع ساعه، وحصل اعتراضات من الجهاز الفني لمنتخب السويس والاداريين والجماهير، والحكم الماتش فضل متوقف حوالي ربع ساعه، وكان ذهب الى في كده دكه بيقعد عليها الحكم الرابع وبيقعد عليها مراقب لجنه المسابقات. ده بالنسبه للفيديو او اللقطه اللي احنا شفناها اللي احنا مش عارفين نجيبها. ولكن بالنسبه للصوره اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي، لو هي دي الصوره فعلا وده اللي حصل في الملعب، يبقى فعلا دي اللاعب احرز الهدف بيده، وبالتالي هدف غير صحيح للنصر. كده احنا بنتكلم طبقا للصوره، هنشوفها معانا اهي، طبقا للصوره اللي قدامنا دلوقتي، طبقا للصوره ديت، لو ديت فعلا الصوره اللي تمت في المباراه، يبقى اذا هدف النصر الثاني غير صحيح. كده احنا جبنا ايه؟ لو فيديو واللقطه ما شفناش حاجه، وبالتالي قرار الحكم هنمشي معاه لان احنا مش شايفين حاجه، وبالتالي هو ما شافش حاجه في احتساب الهدف، خلاص هو احتسبه. ولكن طبقا للصوره اللي احنا بنشوفها قدامنا دلوقتي، لا، يبقى هدف النصر الثاني اللي هو التعادل في السويس غير صحيح بالمره، وبالتالي كان مفروض ان لو الحكم كان شاف ديت كان الغى الهدف، ولكن هو طبيعي ان هو ما شافهاش بالدليل اللي هو حسبه. طيب نيجي بقى للاجراءات. طبعا المباراه توقفت ربع ساعه، والحكم معانا صورتين. معانا صوره للاداري الناجح او مدير الكوره الناجح في نادي منتخب السويس، راح مديله موبايل. الصوره معانا هنشوفها ايه، عليها دايره، اللي ده الاداري، اداري ناجح، اداري شاطر، بيدور على حق فريقه، وده طبيعي، ده اي حد ممكن يعملها. انما احنا بنقول هل ده صح؟ لا مش صح، بس هو الراجل اتصرف كده، راح اداله الموبايل معانا في الصوره زي ما انتم شايفين كده، اداله الموبايل عشان يشوف اللعبه. يعني حاجه غريبه طبعا. خلاص. الحاجه الثانيه معانا صوره ثانيه هنشوفها دلوقتي، الحكم وهو بيبص على اللعبه في الموبايل. اهو الصوره الثانيه، الحكم بيبص على اللعبه في الموبايل. بعد ما بص على اللعبه في الموبايل راح نزل الملعب ولغى الهدف. نزل الملعب ولغى الهدف، وبالتالي رجعت النتيجه تاني، بقت 2-1 للسويس، واستكمل المباراه والنتيجه النهائيه خلصت 3-1 لصالح نادي منتخب السويس. اولا ده بيدل على عوار الكره المصريه، بيدل على ان يعني الحكام بتلعب تحت ضغوط، تحت ارهاب. مش بتكلم على المباراه ديت، انا بتكلم عموما. لو طورت على ده في ماتشات القسم الثالث والقسم الثالث، مع اي قرار الحكم بياخده او المساعد بياخده، بتلاقي الدكه كلها بالعمال بالبتاع، وممكن بعض الجماهير ينزلوا ارض الملعب للحكم او ينزلوا للمساعد، ومشاهد مؤسفه. وده بيدل دليل قاطع على ان مفيش استثمار هيبقى في الكره المصريه بالوضع اللي احنا شايفينه دوت. اي مستثمر هيفكر ان هو يجي يستثمر او يجي يعمل حاجه رياضيه في مصر بالمناظر اللي احنا بنشوفها دي، وبالاشكال اللي احنا بنشوفها ديت، وبالمواقف اللي احنا بنشوفها طبعا، وبتدل على كده ان المستثمرين لما فكروا يجوا مصر عشان يستثمروا في الرياضه المصريه، لقوا ان الاجواء غير صالحه بالمره ان هم يقدروا يستثمروا، وبالتالي الناس كلها ما بطلت تيجي تستثمر في الكره المصريه. طيب نرجع بقى للمرجوع لمباراه. هل قرار الحكم سليم؟ لا، قرار الحكم غير سليم. ما ينفعش. يعني انا دلوقتي لو انا حسبت هدف ودخلت بين الشوطين ولقيت الناس بعتت لي فيديو ولقيت الهدف اللي انا حسبته غير صحيح، انزل اعوض الشوط الثاني؟ احنا اتعلمنا كلنا من صغرنا، اذا اخطأت فلا تحاول ان تعوض، ما تصلحش خطأ بخطأ اكبر. ده اللي احنا اتعلمناه في التحكيم. انما ان انا عشان اخد قرار واخش وادخل بين في الصراع بين الشوطين، وحد يبعت لي فيديو اللي انا مثلا حسبت ركله الجزاء غير صحيحه او حسبت هدف غير صحيح، انزل اعمل اي حاجه عشان اعوض، يبقى انا كده بفتح مجال يعني زي ما بيقولوا ايه، يعني ان التحكيم يبقى يعني سكوت مروع. فطبعا قرار الحكم خاطئ اللي هو الغى الهدف. ما حدش يزعل مني من جماهير السويس العريقه، ولكن احنا بنتكلم صح. الحكم اخطا خطا جسيم ان هو نزل لغى الهدف. انت اخطات، خلاص انزل اكمل المباراه، يعني انزل اكمل المباراه وخلاص. الاخطاء وارده، وحكام العالم كلها بتخطأ.
الارجنتين كسبت انجلترا بهدف بايد مارادونا. لغايه دلوقتي يعني مارادونا صعد للدور قبل النهائي او النهائي على ما اظن على حساب انجلترا بهدف بيده. مايكل انرامو، الاهلي خرج من بطوله افريقيا وسط 80,000 في تونس، والملايين شافت ايد انرامو والحكم ما شافهاش وخرج من البطوله. يعني الاخطاء وارده في جميع انحاء العالم، ودول بتاخد بطولات بهدف غير صحيح، ودول ومنتخبات بتخسر بطولات باهداف غير صحيحه. فده مش مبرر ان الحكم ينزل يلغي الهدف اللي احتسبه، فخطأ من الحكم. تمام. طيب انت تتوقع ايه؟ انا اتوقع من جوايا، طبعا الناس هتزعل، انا متوقع ان المباراه تعاد. لان انا احب العدل. السويس كسب 3-1، انما كانت النتيجه 2-2، يعني نتيجه الهدف ده كان هيبقى هدف تعادل للنصر. ممكن كان بعد كده كان السويس كسب عادي، او النصر النتيجه طلعت 2-2، انما ما صلحش خطأ بخطأ اكبر. فبالتالي الحكم خطأ جسيم ان هو لغى الهدف التعادل للنصر، حتى وان كان هدف خطأ، محدش يزعل مني، انما ما صلحش خطأ اكبر. وبالتالي انا متوقع ان لجنه المسابقات طبقا هيعملوا طبعا اكيد تحقيق مع الحكم، والحكم اكيد هيعترف ان هو بص عليها في الموبايل فلقى ان الهدف غير صحيح فنزل لغاه. فبالتالي انا اتوقع ان المباراه منتخب السويس والنصر تعاد. وانا على المستوى الشخصي او من جوايا اتمنى لا تعاد والسويس يكسب، وهشجعه ان السويس يكسب فير بلاي. الناس تقول لي ما السويس اتظلم في ماتشات كتير، ما احنا قلنا في منتخبات بتاخد بطولات باهداف غير صحيحه، وفي منتخبات بتبقى صارفه ملايين بتخسر بطولات برضه باهداف غير صحيحه. تمام. فده مش مبرر اللي احنا نمشي ورا الغلط. دي مباراه النصر، مباراه منتخب السويس والنصر. هنيجي بعد كده للكوبر. طبعا الخبير الاجنبي البرتغالي بيريرا طبعا ماسك اللجنه من حوالي 3 اسابيع، وعلى طول الراجل شكله كده ان شاء الله هيعمل شغل كويس وعمل شغل كويس. بس انا مش عاجبني حاجه ان هو طبعا جه عمل معسكرات، راح عمل كوبر او اختبارات لياقه بدنيه مفاجاه للحكام. حد يقول لك يا كابتن طب الحكام لازم تكون متمرنه. احنا قلنا اختبارات اللياقه البدنيه تختلف كليا وجزئيا عن اللي بتعمل في وسط الموسم عن في اول الموسم. في وسط الموسم الحكام شغاله وبيحكموا ماتشين و3 في اليوم، فتدريبهم للماتشات غير التدريب لاختبارات الكوبر، وكل الحكام عارفين. فطبعا لما جه عمل اختبارات كوبر مفاجاه، انا بلوم على 2، على بيريرا خبير التطوير الجديد، وبلوم على اللجنه الرئيسيه لانها كانت سبب جزء كبير من سقوط بعض الحكام الكبار اللي هم اللجنه كانت بتعتمد عليهم. هنيجي الاول لبريرا. ما ينفعش ان انا جاي اعمل معسكرات اعمل اختبار مفاجئ، لا انا ممكن اقول يا جماعه في المعسكرات اعملوا حسابكم ان انتم مثلا بعد 3 اسابيع هعمل لكم اختبارات لياقه بدنيه، ودي ارفع لك القبعه وانا معاك فيها ديت، لان الحكم لازم يكون جاهز على طول. تمام. انما ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان في ناس هيقول لي في ناس نجحت يا كابتن، في ناس نجحت، ان الناس اللي نجحت معظمها 80% منهم بيحكم مباراه في الاسبوع او مباراتين، يعني بيحكم مباراه او مباراتين، وبالتالي بقيه الايام بيتمرن، فبالتالي جاهز اللي هو ممكن يعمل كوبر في اي وقت. تمام. انما الحكام معظم الحكام اللي رسبت او اعتذرت، يعني مثلا عندنا محمد عادل بيتميز باللياقه البدنيه عاليه جدا جدا، اتصاب في وتر اكيليس وده اصابه خطيره جدا، وربنا يستر وربنا يقوم بالسلامه. محمد الصباحي جاله تمزق في السرعات القصيره في تاني سبرنت. اعتذر على ما اظن ابراهيم نور الدين، واعتذر مش عارف ايه، حكام من الحكام الدوليين كبير. لان حد يقول لك يا كابتن طب هم خايفين، لا هو خايف من الاصابه، لما لقى زمايلهم بيتصابوا خافوا من الاصابه. ليه؟ هنرجع بقى هنا بقى لغلطه اللجنه الرئيسيه اللي احنا قلنا يا جماعه كانوا بيعتمدوا في التعيينات على الحكام الكبار، لدرجه ان كانت في حكام بتحكم 3 ماتشات في 5 ايام. يعني في حكام زي عبد العزيز السيد، زي محمد الحنفي، زي محمد عادل، والله حكموا 3 ماتشات في 3 ايام. طبعا اللجنه الرئيسيه هدفها انجاح المسابقه، انا معاهم، ولكن خليهم بقى، يعني انت عشان تنجح المسابقه يحكموا بقى 3 ماتشات في 5 ايام و4 ماتشات في اسبوع عشان ننجح المسابقه. خلاص يعني انت هتخليهم يحكموا في الدوري الممتاز والممتاز ب والقسم الثالث. طب ما كده انت بتخسر، وادي خسرت اهو، انت خسرت مش اقل من 5 حكام، وعندك 1 2 اتصابوا. فانت مضطر ان انت تتحكم بالحكام اللي انت كنت مقعدها. تمام. هم طبعا هدفهم ان هم انجاح المسابقه، ودي مفيش مشكله خالص، بس احنا بنقول ايه؟ لا
انا احافظ على حكامي الكبار الدوليين اللي هم بيمثلونا في افريقيا والكلام ده كله. ما ينفعش حكم يحكم 3 ماتشات في 5 ايام. فده طبعا جزء من اللجنه الرئيسيه تتحمله، ان هو ضغطت على الحكام الدوليين الفتره اللي فاتت دي وخلتهم يحكموا في الممتاز والممتاز بيه وبعد ماتشات القسم الثالث. وبالتالي لما جيت عمل اختبارات لياقه بدنيه مفاجاه، لما شافوا 2 اتصابوا الباقي كله خاف وقال لك لا احنا مش هنعمل، وبالتالي انت خسرتهم كده في التعيينات، مش هتقدر تعينهم في الماتشات اللي فاتت دي. وفي حكام كانت محطوطه في ماتشات اتشالت بسبب رسوبها في اختبارات اللياقه البدنيه او عدم اجراء اللياقه البدنيه. فانا بناشد اللجنه الرئيسيه، ده درس احنا نتعلم، دي سلبيه نتعلمها عشان نتلاشاها الفتره الجايه دي. احنا طلعنا حكام كتير، طلعنا محمد العتباني. فين محمد العتباني؟ محمد العتباني على ما اظن قاعد في البيت. صبري ابراهيم، عمرو عايد، احمد جمال اللي شايل الدوري ال3 مواسم اللي فاتت، محمود بسيوني، اسامه اسماعيل، ابراهيم، فين ابراهيم محجوب، فين يعني حكام كتير قوي. ابراهيم محمد ما بيشتغلش زي الاول. وفي نفس الوقت بنلاقي دعم لا محدود للحكم او حكمين معينين من منطقه الصعيد عشان خاطر رئيس الاتحاد ما حدش يزعل منه، او خاطر عضو في مجلس الاتحاد برضو من منطقه الصعيد، مصممين على حكم او 2 بالكتير قوي من الصعيد، رغم عندهم اخطاء زيهم زي بقيه الحكام، ولكن ما فيش مشكله خالص. وحكام تانية كانت ماشيه كويس وبتقدم مباريات كبيره وكسبناهم، زي احمد جمال، زي محمد العتباني، زي هشام الفلال، زي صبري ابراهيم، زي الناس دي كلها، وفي نفس الوقت ما بتلعبش. طيب لما انا مركز مع حكم او 2 في حكام الصعيد، ما عندنا في حكام الصعيد 2 من الحكام المتميزين زي عماد عطا وزي محمد حسن من منطقه بني سويف، برضو ما بياخدوش نفس الدعم لان ما هم معهمش رخصه ملعب. فطبعا انا بناشد الفتره الجايه دي، ده درس نتعلمه لاخواتي كابتن محمد فاروق الحكم الدولي السابق والكابتن توفيق السيد. انا بناشدهم بقول لهم يا جماعه ما تخافوش، وزي ما انتوا جيتوا بداتوا في الاول واديتوا الناس كلها، لا شغل الناس كلها وريح الحكام الدوليه من الضغوط اللي عليها، ضغوط بدنيه وضغوط فنيه. فادي شغل الناس اللي احنا طلعناهم، شغل احمد جمال، محمود بسيوني، عمرو عايد، محمد العتباني اللي من الحكام المتميزين اللي يكاد يكون الحكم الوحيد في مصر اللي ما راحش الفار في ال3 مواسم اللي فاتت الا مره واحده بس. شغل صبري ابراهيم، فين مبروك نبيل، فين. فانا بقول للجنه الرئيسيه لازم تدي الفتره الجايه دي فرصه كاس الرابطه، فرصه الراجل عاوز يشوف القماشه اللي عنده، ادي الحكام كلها، ادي حكام اللي انت كنت مشغلها الفتره اللي فاتت دي عشان بريرا يعرف، اديله القماشه اللي عنده عشان يعرف يشتغل الموسم الجديد، لان هو الموسم ده هيبقى مجرد متفرج، وهيحط خطط وهيحط حاجات عشان نطور التحكيم الفتره الجايه دي. ففرصه في 12 اسبوع مع كاس الرابطه اللي هيشتغل، فرصه كبيره قوي اللي انا ادي الحكام اللي انا كنت مقعدها ما بديهاش على فترات متباعده جدا، عشان الراجل يشوف القماشه اللي عنده عشان يقدر يبدا الموسم اللي جاي، يشوف هيبدا ازاي. حاجه اخيره هتكلم على كاس الرابطه اللي هتبدا. يا جماعه احنا فين فلوس الرابطه بتاعت بطوله الرابطه بتاعت السنه اللي فاتت؟ احنا جبنا طاقم تحكيم حكم من مباراه النهائي كاس الرابطه، خد فلوسه كاش اللي هي بتساوي جميع ماتشات كاس الرابطه. طب الفلوس بتاعت الرابطه السنه اللي فاتت دي فين؟ وازاي هبدا كاس الرابطه؟ وهنا دور اللجنه الرئيسيه. لا انا اخد قرار يا كابتن محمد فاروق، معلش يا جماعه انا مش هبدا كاس الرابطه الجديده دي الا لما اخد الفلوس بتاعت كاس الرابطه السنه اللي فاتت. لان كده الناس بتتكلم تقول لك مش هياخدوا فلوس بتاعت السنه اللي فاتت. طب اشمعنى اديت طاقم التحكيم الاجنبي واجيب طاقم تحكيم اجنبي ليه في كاس الرابطه، في نهائي كاس الرابطه؟ اجيب ليه واحنا محتاجين العمله الصعبه؟ وبعدين بطوله معلش يعني بطوله يعني شرفيه، يعني مش يعني كل الفرق فيها بتلعب بالناشئين وبتلعب بالصف الثاني عشان خاطر فتره التوقف. فانا بناشد لجنه الحكام الرئيسيه انها تاخد موقف بخصوص مستحقات الحكام بتاعت كاس الرابطه الموسم اللي فات قبل ما نبدا الموسم اللي جاي. اتمنى كل الناس اللي شاهدت ما تنسوش اللايك، واللي مش مشترك في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس ليصلك كل جديد من سفاره العميد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.